عمرك جربت تمشي في غيط لوحدك وقت الفجر؟ الفجر اللي لسه السواد مليه ونور النهار لسه ما ظهرش. في ضواحي الجيزة في حتة أرض زراعية تبان للناس إنها أرض زيها زي أي أرض، بس بمجرد ما الليل يليل الأرض دي بتتحول وبيحصل فيها كل حاجة مرعبة وغريبة. التراب بيبدأ يتنفس، الزرع بيمد إيده عشان يلمس رجليك وإنت بتتحرك. النهاردة هحكي لكم حكاية محمود، الراجل اللي شاف في الأرض دي اللي مفيش عقل بشري يستحمله. اللي هحكيهولك ده مش مجرد خيال، ده اللي حصل لما الأرض قررت تنشق وتبلع السما. ركز عشان اللي هحكيهولك هيخليك تخاف تمشي في أي أرض زراعية تاني. محمود شخص غني وربنا كرمه، فيلته على أطراف البلد، مفيش بينه وبين الأراضي الزراعية اللي حواليه غير شارع يدوب يعدي يلاقي نفسه في الأراضي الزراعية اللي حواليه. الساعة كانت 3:30 الفجر. محمود قام يلبس هدومه عشان يروح شغله ويباشر أعمال. مراته فريدة قامت من النوم مفزوعة وقالت له: يا محمود، بلاش تنزل النهاردة، الحلم اللي بحلمه رجع تاني، نفس النار، نفس الوشوش. محمود بصلها بابتسامة باهتة وقال لها: ما تخافيش يا فريدة، ده وسواس بس، وبعدين هنقعد في البيت يعني ونسيب أشغالنا وحالنا، والعفريت اللي انت خايفة منه ده هو الفقر وبس، ما تخافيش من حاجة. طلع محمود وصاب مراته بتترعش من الخوف، وهو مش عارف إن النهاردة هيكون اليوم اللي هيغير حياته كلها. محمود وهو ماشي بدأ يلاحظ حاجة غريبة، خياله اللي على الأرض ما كانش بيتحرك معاه. يعني محمود يرفع رجله الخيال يتأخر ويمشي كأنه بيمشي وراه. محمود وقف مكانه وبص للأرض، لقى خياله بيطول لوحده وبيدخل وسط الزرع. فجأة وعلى بعد 50 متر شاف نار، نار لونها أزرق قوية جدا وولعة وسط غيط البرسيم. محمود جري بقلب ملهوف خايف المحصول بتاع الناس يتحرق، وكل ما يقرب النار تبعد، يسرع النار تبعد أكتر، لحد ما وقف نفسه قطع. بيبص تحت رجليه ملقاش النار، لقى نفسه واقف في نص دايرة من الرماد الأسود، وفي نص الدايرة دي لقى فردة صندل قديمة بتاع طفل صغير من البلد كان تاه من سنتين ومحدش لقاه. في اللحظة دي محمود افتكر الكابوس اللي البلد كلها بتحلم، الراجل اللي من غير ملامح واقف في نص الأرض وماسك منجل بيحصد في الزرع اللي على الأرض. بس الزرع ده جوه الحلم كان أحلام وأمنيات الناس. وفجأة الكشاف بتاعه فصل، والدنيا بقت ضلمة، والهوا بقى تقيل زي الحبر، مفيش نفس. سمع صوت خطوات تقيلة جاية من ناحيته، بس دي مش خطوات بني آدم عادي، دي خطوات وزنها تقيل جدا. محمود استخبى ورا شجرة قديمة فروعها متكسر، وبص بعينه شاف أهل البلد كلهم ماشيين مسلوبين الإرادة في وسط الأرض، مغمضين عينيهم وبيتكلموا بنفس الصوت، وفي نفس الوقت بيقولوا كلمات معينة. الأرض عطشانة يا محمود، الأرض مش عاوزة تسيبك. محمود بيشوف جاره عم إبراهيم اللي مات من أسبوع ماشي وسطهم. الناس دي مش حقيقية، دي نسخ منهم، لأن ملامحهم ممسوحة، مفيش حاجة حقيقية في وشهم أبدا. محمود بيحاول يصرخ بس بيلاقي صوته مكتوم، كأن في حجر سد حلقه. محمود حاول يهرب، جري ناحية البيت بتاعه، بس الأرض كانت بتتحرك تحته. يلف يمين يرجع لنفس الشجرة، يلف شمال يرجع لدايرة النار. وفجأة شاف نفسه، أيوة، شاف محمود تاني واقف قدام بيته وبيكلم مراته وبيدخل البيت فعلا. محمود الحقيقي صرخ بكل قوته: يا فريدة، بلاش تفتحي. بس النسخة التانية منه لفت وبصت ووشه بدأ يختفي زي الشمع، لحد ما بقى مجرد جسم من غير أي علامات. الأرض بدأت تفتح، ومحمود الحقيقي بدأ يشوف جذور الشجر وهي بتلف حوالين جسمه، كانت زي التعابين، والجذور دي كانت عبارة عن ايدين ناس ميتة بتسحبه لتحت. الأرض بتبلعه، تراب عمال بيدخل مناخيره وعينه وبقه. بيسمع صوت الأرض وهي بتكلمه: احنا مش بنموت يا محمود، احنا بقينا جزء من الارض اللي انت فيها دي، اللي خدته من الارض السنين دي كلها. ليه الوقت عشان تدفع تمن روحك ودمك. الشمس طلعت والضباب اختفى. فريدة قامت من النوم، لقت محمود قاعد على السفرة بيفطر، بصلها وابتسم لها وقال لها: شفت بقى يا ستي، الشمس طلعت ومفيش حاجة حصلت. فريدة اطمنت ونزلت تملى كوباية مية عشان تشرب، وطلعت برا البيت. وهي ماشية في الأرض
شافت حاجة خلت قلبها يقف. شافت فص خاتم فضة محمود كان دايما متعود يلبسه واقع في نص دايرة من الرماد الأسود. وبصت للزرع لقت عود ذرة بينزف دم. ولما ركزت في العود شافت ملامح محمود كأنها محفورة عليه وهو بيصرخ صرخة مكتومة. الله، ما محمود اللي في البيت ده مين؟ والأرض دي لسه ناوية تاخد مين تاني؟ لو عديت في يوم جنب غيط وسمعت حد بينادي اسمك اوعى تبص وراك، لأن الأرض ما بتنساش وعمرها ما هتسيبك في حالك. يا ترى لو كنت مكان محمود ولقيت خيالك بيسيبك ويمشي كنت هتعمل ايه؟ وهل مصدق ان في أرض فعلا ممكن تكون مسكونة؟ هستنى رأيكم في الكومنتات، واستنوا القصة اللي جاية لأن اللي مستخبي أوحش بكتير. سلام.